دقيق أو طحين الحمص. دقيق أو طحين الحمص بيقلل من ضغط الدم المرتفع ويحمي من أمراض القلب. يحتوي على الألياف التي تزيد من شعورنا بالشبع والامتلاء لفترة طويلة. ويحتوي دقيق أو طحين الحمص على سعرات حرارية قليلة، وبالتالي بيساعدنا في خسارة الوزن. القيمة الغذائية لدقيق أو طحين الحمص للنص كيلو 500 جرام، السعرات الحرارية 1935 سعر حراري، بروتين 112 جرام، كربوهيدرات 289 جرام، دهون 33.4 جرام. القيمة الغذائية لدقيق أو طحين الحمص لمعلقة كبيرة بوزن 15 جرام، السعرات الحرارية 58 سعر حراري، بروتين 3.36 جرام، كربوهيدرات 8.67 جرام، دهون 1.